السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم فيديو جديد من ندى تي في. بتمنى يا رب فيديو النهارده يعجبكم وينال اعجابكم يا رب. متنسوش لو عجبكم تعملوا شير ولايك وتشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد. النهارده الفيديو بتاعي فيديو جديد من ندى تي في. بتمنى يا رب ان الفيديو ده يكون مفيد عليكم ويعني يكون فيديو حلو وينال اعجابكم يا رب. فيديو النهارده بيتكلم عن اللي هم عندهم سعال او كحة، واحنا كمان يعني الوصفة ديت مش هتكون للكحة بس، يعني هتكون وصفة لمشاكل كتيرة قوي هتكون عندنا. اول حاجة انا دلوقتي الحاجة الاساسية اللي انا دلوقتي هتكلم عنها من قشور الرمان. وصفة جميلة جدا جدا جدا، مش هتحتاجوا فيها غير هي بس قشور الرمان بس، لكن هي لها وصفة مختلفة. حتى لما انتم تيجوا تبحثوا عنها على اليوتيوب او على النت او كده، بيقولكم ان هي مفيدة وبيقولكم ايه الفايدة اللي فيها وهي مفيدة ليه وكده، بس ما بيقولكمش ايه هي الطريقة. لو عايزين كمان تتأكدوا من الكلام اللي انا بقوله لكم، تقدروا انكم تبحثوا على اليوتيوب وتشوفوا ايه فوائدها، بس هتلاقوا الفوائد ومش هتلاقوا الطريقة، يعني او الطريقة هتلاقوها نادرة جدا. انا دلوقتي بقى هجيب لكم الطريقة بتاعتها لتهدئة السعال. الطريقة دي مش تستخدم لتهدئة السعال بس، لا، لحاجات كتيرة قوي. ماشي، اللي هم عندهم كحة كتير، للشعر، للسمنة، اللي هم عندهم سمنة كتير قوي، لتهدئة القولون العصبي، ويعني فوائدها كتير قوي، ولهشاشة العظام، والحاجات كتيرة قوي للجروح، وحاجات كتيرة منها الحاجات اللي دلوقتي لسه ذاكرها لكم، زي السعال او الكحة، الشعر، السمنة، هشاشة العظام، وايه تاني، والبلغم اللي هو بيبقى كتير دوت. وايه تاني، فوائدها كتيرة جدا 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 ما تذكرش. هنزل لكم الفوائد بتاعتها كلها او اغلبيتهم يعني، او هنزل لكم يعني فوائدها في صندوق الوصف تحت. طيب ايه هي بقى الطريقه؟ انا بس مش عايزه بس اطول عليكم، اديكم الطريقه وبعدين اللي هو عايز تسمع فوائدها او كده يسمع. الطريقه هي انك انت تاخدي قشور الرمان ديت، تحطيها عندك في البلكونه. المهم بس ان هو يكون مكان طايله شمس يعني او كده، تسيبها لغايه ما تنشف في مكان يكون طايله شمس او كده، تسيبها لغايه ما تنشف، وبعدين هتاخديها تحطيها في المطحنه وتطحنيها لغايه ما تكون ناعمه خالص. وبعدين بقى تاخديها بعد ما طحنتيها بقى في مطحنه وكده، هتطحنيها تكون معاكي زي الرده خالص كده وتكون ناعمه، وهتاخديها تقومي حطاها في برطمان او في طبق او اي حاجه. بعدين تاخدي كنكه او على قد الكوبايه او كوبايتين، او على قد اللي هم يستخدموها. كوبايه مثلا انت مثلا هتستخدميها، تاخدي كوبايه من الميه تحطيها في كنكه او في اي حاجه تغلي فيها الميه، وتحطي فيها معلقه من اللي احنا طحناه. بعد بقى ما نشف طحناه، تاخدي بقى معلقه كبيره منه من الخليط اللي احنا لسه عاملينه. ايه فين السبب؟ معلقه وتحطيها على الميه اللي هي على النار ديت، وتسيبيها تغلي قوي لغايه ما تتغير لونها، وتفضيها في كوبايه، وبعدين تشربيها مره في كل يومين مره وبس. وان شاء الله بتمنى تكون وصفة النهارده عجبتكم. متنسوش لو عجبتكم تعملوا شير ولا لايك للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.